السلام عليكم. ب 2001 جيم كولينز مؤلف كتاب اسمه Built to Last عمل كتاب اسمه Good to Great، كتاب ناجح جدا. الكتاب هذا عبارة عن نتيجة بحث هو جيم كولينز والفريق تاعه عملوه على الشركات اللي كانت جيدة وصارت عظيمة. Good to Great غطى نواحي كتيرة البحث هذا من في الأشياء اللي عملتها الشركات هاي عشان تنتقل هاي النقلة. من الأشياء اللي غطاها موضوع القيادة. إحنا إن شاء الله في الحلقة هاي والحلقات القادمة راح نغطي موضوع القيادة. خلينا نشوف. نتيجة البحث اللي عمله جيم كولينز استنبط نموذج بناقشه بالكتاب هذا، بكتاب جود تو جريت. من الجلدة للجلدة بتلاقوا اللي بيقرأ الكتاب بتلاقيه بيحكي وبرسم هذا النموذج. احنا ان شاء الله في هاي الحلقة والحلقات القادمة سنستعرض هذا النموذج ونحكي عنه. النموذج هذا معمول من عدة عناصر أساسية وعناصر كذلك مساعدة. العناصر الأساسية أول إشي رح تلاقي إنه الشركات اللي كانت جيدة وانتقلت إلى صارت عظيمة كانوا يركزوا على الأشخاص اللي بعينوهم من ناحية كفاءات ومن ناحية إدارة وقيادة. فأول إشي استنتج إشي اسمه هذا جيم كولينز المستوى الخامس للقيادة. إحنا هذا اللي احنا نناقشه في الحلقة هاي بالذات، المستوى الخامس للقيادة. معناته إذا كان في مستوى خامس معناته لازم يكون في مستوى رابع وثالث وثاني وأول. رح نشوف هدول باختصار كيف صنفهم جيم كولينز والفريق تاعه. ثاني إشي عمله الفريق هذا أو النموذج هذا اللي هو أولا من ثم ماذا. الشركات هاي اللي صارت من جيدة إلى عظيمة كانت تركز على تعيين الأشخاص ذو الكفاءات والمهارات والسلوكيات يعني الجيدة. فكانوا ما يركزوا إيش اللي بدهم يعملوه أو الاستراتيجية الشركة وين بدها تروح، لا، كانوا يركزوا على تعيين الناس، وبالتالي بعدها بغيروا الاستراتيجية وبيخلوا الناس هاي تساهم في استراتيجية الشركة وأين اتجاهها، وسنرى أمثلة على ذلك إن شاء الله. كمان عملوا إشي اسمه فكر منضبط. الأساس تاني فكر منضبط. إيش يعني؟ مواجهة أول إشي الشركات هاي كانت تواجه الحقائق القاسية. يعني إذا في غلط عملوه أو مشكلة وقعوا فيها بسبب تجاهلهم أو غلطهم كانوا يواجهوا أنفسهم، ما يقولوا لا ويقعدوا يلوموا غيرهم والظروف والكومبيتيشن والسوق، لا، كانوا يقعدوا ويواجهوا الحقائق هاي ويحطوا حلول للمشاكل هذه، وحتى لو الحلول تكون تغيير في أنفسهم وتغيير الشركة والهيكلية الشركة. فمواجهة الحقائق القاسية كان هذا عنصر مهم. الشركات اللي كانت جيدة وصارت عظيمة اتبعته. ثالث أو رابع إشي كانوا كمان يستخدموا إشي اسمه مبدأ القنفذ، بالإنجليزي The Hedgehog Concept. إيش مبدأ القنفذ؟ القنفذ عبارة، الكل بيعرف القنفذ، عبارة عن حيوان له شوك. القنفذ لما بده يحمي نفسه بضم نفسه وبالتالي بصير كرة من الشوك. مهما كان الحيوان المفترس اللي بده يفترسه مهما كان عنده من الحيل لن يستطيع أن يغلب القنفذ. فهو بيضرب مثل إنه في بالكتاب بيقول إنه في قنفذ وفي ثعلب. الثعلب من معروف إنه الثعلب من أكثر الحيوانات دهاءً. فالثعلب بيحاول يهزم القنفذ أو يفترسه، ما بيقدر له. طبعا إيش هذا يعني للشركات؟ إنه الشركات هاي عرفت كيف تكون في إلها
شغلة أو شغلتين ما بيقدروا الكومبيتيشن ينافسوهم فيها، حتى لو كانت إشي داخلي وانترنال بروسيس مثلا، بيقدرش الكومبيتيشن يكرروها أو يعيدوها، أو برودكت أو سيرفيس صعب الكومبيتيشن. فهدول ركزوا على الشركات هاي ركزت على الثلاث عناصر الأولانيين اللي هي مستوى القيادة الخامس، أولا من ثم ماذا، ومواجهة الحقائق القاسية، عشان يطلعوا إشي اسمه مبدأ القنفذ أو الكومبيتيتيف أدفانتج إلهم، أو الكومبيتيتيف يعني برودكت كومبيتيتيف أدفانتج، إنه الشركات الثانية ما بتقدر تقلدها. طبعا بعد هيك النموذج هذا بيقول لك إنه في إشي اسمه ثقافة الانضباط، إنه عندهم culture of discipline، الناس عندهم ديسيبلين بالشغل، ديسيبلين بالبيهيفير، وهكذا ديسيبلين بكل المواضيع، واستخدموا التكنولوجيا لتسريع البروسيسز والاجراءات تبعتهم مع الداخليه والخارجيه قدام الزبائن. طبعا هذا الست عوامل هدول اللي هم مستوى القياده الخامس، اولا من ثم ماذا، مواجهة الحقائق القاسية، مبدأ القنفذ، سياسة الانضباط أو ثقافة الانضباط، والتسريع التكنولوجي، هاي كلها بتكون في جزء منها بناء اللي هو الجزء الأول 3 عناصر بيستخدموهم ليبنوا القاعدة الأساسية للشركة، وهي المستوى القيادة أولا ثم من ثم ماذا اللي هي الناس، زائد مواجهة الحقائق القاسية، انه تشوف دائما ايش في عندنا اخطاء ونصلحها. بعد هيك الاشياء الثالثة الثلاثة التانيين اللي بيجوا اللي هي مبدأ القنفذ وثقافة الانضباط والتسريع التكنولوجي، هاي بيبدأ النجاح يأخذ مجراه بسبب العوامل الثلاثة الأولانيين. بعدين طلعوا بمبدأ اسمه the flywheel. الفلاي ويل اللي هي العجلة اللي بتلف، عبارة عن قرص حديدي بيستخدموه بالميكانيك، بالسيارات، بأي جهاز ميكانيكي، خصوصا مثلا ماكينة الخياطة، اللي بيعرفوا ماكينة الخياطة القديمة، في قرص حديد ثقيل بيبقى عادة، وهذا القرص إذا أنت لفيته كل ما تلفه كل ما أسرع بزيادة، وبعدين إذا جيت أنت تحاول توقفه مش هتقدر توقفه بسهولة، لأنه هو تقيل وبلف بسرعة فيمكن يأذيك. النموذج هذا اللي هم رسموه جيم كولينز وجماعته، قال لك إحنا الشركات هاي العوامل هاي الستة بتخلي الشركات تنجح، وبقدر اتقانهم للعوامل الستة هدول اللي هم التسريع التكنولوجي، ثقافة الانضباط، مبدأ القنفذ، مواجهة الحقائق القاسية، اولا من ثم ماذا، مستوى القيادة الخامس، كل ما اتقنوهم كل ما اسرع العجلة هذه الفلاي ويل، وكل ما اسرعت كل ما ازدادت الشركة نجاح وعظمة. اي عامل من عوامل هدول يخفق فيه تبطأ العجلة، وبالتالي تبدأ الشركة بالانحدار. هذا النموذج وهذا المثل اللي هم طلعوا فيه بجيم كولينز وجماعته بال2001. هلا جيم كولينز بيقول لك لو تروحوا ترجعوا على الفيديوز، انا رح احط لكم روابط في هاي الحلقة ان شاء الله في وصف الفيديو، رح بيقول لك في شركات طلعت بعناصر غير هذه اللي هو شرحها في الكتاب تاعه. حكى عن امازون، حكى عن هذا، بقول لك كل شركة بدها تعمل العناصر تبعتها. هو طبعا بالعموم عملوا الشركات اللي عملت اللي عملوا الابحاث عليها طلعوا بهذه العناصر الستة، بس هم بيقول لك لا هلا حاليا طبعا جيم كولينز كبر وفي له يوتيوب كتير على الفيديو بتقدروا تدخلوا وتشوفوهم. بقول لك لا في عناصر تانية الشركات عملتها. طيب خلينا نرجع لأول موضوع اللي هو مستوى القيادة الخامس. بقول لك
مستوى القيادة الخامس، وهي أهم إشي في الحلقة هاي. طبعا أنا إن شاء الله في الحلقات القادمة رح أحط أمثلة عن النموذج هذا وشركات إيش صار في الشركات. طبعا الأمثلة هاي من الكتاب ومن غير الكتاب. مستوى القيادة الخامس، أول إشي نحكي عن المستوى القيادي الأول. لو ترجعوا للحلقة اللي بناقش فيها التطور، مراحل التطور الوظيفي، رح تلاقوا فيه تشابه كتير بين اللي رح أحكيه هلا ومراحل التطور الوظيفي اللي حصلت اللي في الحلقة أظن رقم 8 كانت. في الحلقة رقم 8 أنا حكيت عن مراحل التطور الوظيفي وكيف القائد يبدأ يتشكل. هون بيقول لك جيم كولينز بيشرح لك مستوى القيادة الأول والثاني والثالث والرابع. الأول عبارة عن شخص مجتهد وشاطر ويعني عنده خبرة تقنية عالية جدا ومعرفة، وبيساهم بتطور الشركة من خلال هاي المعرفة وعادات كويسة وهيك. شخص لحاله بدون ما يكون قائد ولا ناس تتبعه. تمام. الثاني يساهم في القدرات الفردية، تحقيق أهداف ومجتمع. يساهم في القدرات الفردية في تحقيق أهداف المجموعة. يعني هلأ بيبدأ يكون جزء من فريق. بالمرحلة الأولى بيبقى يشتغل لحاله، هلأ صار جزء من فريق وبيساهم معاهم، بيشتغل معاهم وهكذا. المرحلة الثالثة بيبدأ مرحلة القيادة، يصير يقود فريق، يروح يحقق مشاريع، يصير مثلا مدير مشروع، مدير إدارة، مدير تيم ليدر وهكذا. وبيقدر حتى بيزيد من تعليمهم، بيصير يعلم الناس وهيك. تمام. المرحلة الرابعة خلص وصل ل تشيف مثلا، دايركتور ليفل، تشيف ليفل، حتى ممكن يكون CEO. بس الفرق بين المرحلة الرابعة والخامسة إنه هون بدخل موضوع التواضع. في المرحلة الخامسة التواضع اللي هو القيادة رقم 5، اللي هي المستوى الخامس من القيادة اللي حكى فيه جيم كولينز، عبارة عن التواضع و بروفيشنال ويل. بروفيشنال ويل يعني إنسان محترف، يعني ما عنده زي ما تقول إحنا باللغة العامية بنقول ما عندوش لحية مشطة، بيعرفش أبوه. تمام. فما عنده محاباة، ما عنده بيروقراسي، هذه اللي هي بسموها البيروقراطية، ما عنده. متواضع جدا، بتلاقيه يعني بيشتغل مع الناس وبيشمر عن ايديه وبيخدم، ويعني بيقول لك ذا سيرفنت ليدر. هاي كمان مصطلح، انه هو سيرفنت يعني بيخدم، مستعد يخدم الناس. اصلا هو موجود، هو يعتقد هذا الشخص اللي بالمستوى هذا موجود عشان يخدم الموظفين. تمام. وكنت حكيت امثله كثير في حلقات سابقه يعني. فهذا بسموه ذا سيرفنت ليدر. بس وقت الجد بيقلب، يعني مش ضروري يكون انه دائما بيخدموا هذا. اذا صار في شيء جد بتلاقيه بؤمر يعني بيجند الناس اللي حواليه وبيمشي بسرعة عشان يحقق الأهداف تبعت الشركة أو المشروع اللي هم داخلين فيه. ممكن يعين ناس من أهله، من قرايبه، من أصحابه، وممكن بنفس الوقت يفنشهم ويخلص منهم إذا كانوا عالي على الشركة. فهو متواضع وسهل التعامل معاه، بس بنفس الوقت صعب. عشان هيك هو بيقول لك يبني عظمة دائمة من خلال مزيج متناقض، يعني في تناقض في الموضوع، هو سهل وبنفس الوقت صعب، من التواضع الشخصي والإدارة المهنية. طبعا هاي المستوى الخامس من القيادة، وأهم شيء تتذكروا إنه هو متواضع وبنفس الوقت جاد وخادم وبنفس الوقت قائد. هنا إن شاء الله نوصل لنهاية هاي الحلقة. الحلقة الجاي إن شاء الله والحلقات اللي بعدها رح أذكر قصص وأمثلة عن شركات كانت فاشلة وجاها قادة خلوها متواضعين، عندهم هاي القيادة الخامسة،
وصارت شركات ناجحة جدا، وبعدين نفس القادة هدول انجرفوا ودخلوا في ميمعة العظمة ونسيوا التواضع ونسيوا الكذا، والشركات رجعت فشلت من أول وجديد. وشركات رح أحكي عن شركات من بدأت من لا شيء وصارت عظيمة وما زالت عظيمة، لأن مؤسسوها عملوا القيادة، مستوى القيادة الخامس هذا اللي حكيت عنه. إلى أن ألقاكم في الحلقة القادمة إن شاء الله، استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.